سلام مشاهدين، حنا مقلقين، بغينا نصومو حتى حنا بحال الناس، لكن ماما وبابا مخلوناش. قلنا عافاكم خلونا نخيطو غير نص النهار. واخا هكاك فرحانين برمضان، حيت عم بقاو نمشيو مع ماما المسجد في الليل. ايوا، مع ماما المسجد. دابا المشاهدين عندقوا هاد الاخير كيف جاو. ماما بغات تعرف راينا. أوه. ماما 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 ماما، هادشي بنين بزاف، الله يعطيك الصحة. بصحتكم، الله يخليكم ليا. ماما وبابا تقداو لبارح للشهر الكريم ونساو ما جابوش الطون. ماما سخرتنا باش نجيبو ليها من الحانوت. غنخرجوا نتسخروا، ها نتوما معانا وما تجيكمش غريبة، مع هاد التوأم كلشي ممكن. نشوفوا شي حانوت قريب مشاهدينا باش نجيبوا الصخرة للوالده. مشاهدينا، شجعونا ب j'aime ديالكم و abonner وشاركوا الفيديو مع عائلاتكم وصحابكم الا بغيتونا نستمروا. خويا عنده الصحة، مازال الجديد ان شاء الله في هاد رمضان، des vidéos اللي غيعجبوكم. عمي الطيب دوز بخير وعشرك مبروكه. صافي تسخرنا الوالدة وراجعين. كيبان ليا غنمشيو للجردة نفاوضو ونلعبو، وخلوكم معانا. خلينا الصخرة في الطوموبيل وجينا نفوقو ونشمو الهوا شوية. تيري واتي تيري، البنات ما كيعرفوش يلعبوا الكرة. خويا تعطلنا على ماما، يلا نمشيو غادي تخلع علينا. اودي خلينا نلعبو شوية ونساو الهم، دابا نمشيو غير بشوية عليك. صافي يلا نديو لماما الصخرة ومرة أخرى ونرجع، أنا غادي نمشي بوحدي. غير كتعيا راسك، أنا مازال ما غاديش، بركة صدعتيني. ماما غتغوت علينا وغنقول ليها انت اللي عطلتينا. لا ماشي انا. هي شحال على الله عندي. عندك دفعني يا خويا، كنخاف نطيح. ايوا شفتي اختي، هانا فوجنا مع راسنا، يلا نمشيو نديو الصخرة لماما. مشاهدينا حنا دابا غنرجعوا للدار، ديناكم معانا، تسخرنا ودرنا ومشينا للحديقه. نتمناو هذا الفيديو يعجبكم، وهذا الفيديو ديالنا الاول على القناة، نتمنى تشجعونا بزاف بزاف. اشتركوا في القناة، مازال جايين فيديوهات ناضيين غيعجبوكم، ورمضان مبارك. سلام مشاهدين، حنا مقلقين، بغينا نصومو حتى حنا بحال الناس، لكن ماما وبابا مخلوناش. قلنا عافاكم خلونا نخيطو غير نص النهار. واخا هكاك فرحانين برمضان، حيت عم بقاو نمشيو مع ماما المسجد في الليل. ايوا مع ماما المسجد. دابا المشاهدين عندقوا هاد الاخير كيف جاو. ماما بغات تعرف راينا. أوه. ماما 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 ماما، هادشي بنين بزاف، الله يعطيك الصحة. بصحتكم، الله يخليكم ليا. ماما وبابا تقداو لبارح للشهر الكريم ونساو ما جابوش الطون. ماما سخرتنا باش نجيبو ليها من الحانوت. غنخرجوا نتسخروا، ها نتوما معانا وما تجيكمش غريبة، مع هاد التوأم كلشي ممكن. نشوفوا شي حانوت قريب مشاهدينا باش نجيبو الصخرة للوالدة. مشاهدينا شجعونا ب j'aime ديالكم و abonner وشاركوا الفيديو مع عائلاتكم وصحابكم الا بغيتونا نستمروا. خويا عنده الصحة، مازال الجديد ان شاء الله في هاد رمضان، des vidéos اللي غيعجبوكم. عمي الطيب دوز بخير وعشرك مبروكة. صافي تسخرنا الوالدة وراجعين. كيبان ليا غنمشيو للجردة نفاوضو ونلعبو وخلوكم معانا. خلينا الصخرة في الطوموبيل وجينا نفوقو ونشمو الهوا شوية. تيتيري، البنات ما كيعرفوش يلعبوا الكره. خويا تعطلنا على ماما، يلا نمشيو، غادي تخلع علينا. اودي خلينا نلعبوا شوية ونساو الهم، دابا نمشيو غير بشوية عليك. يا صافي يلا نديو لماما السخره، ومرة اخرى ونرجع انا غادي نمشي بوحدي. غير كتعيا راسك، انا مزال ما غاديش، بركة صدعتيني. ماما غتغوت علينا وغنقول ليها انت اللي عطلتينا. لا ماشي انا. هي شحال على الله عندي. عندك دفعني يا خويا، كنخاف نطيح. ايوا شفتي اختي، هانا فوجنا مع راسنا، يلا نمشيو نديو السخره لماما. مشاهدينا حنا دابا غنرجعوا للدار، ديناكم معانا، تسخرنا ودرنا ومشينا الحديقة. نتمناو هذا الفيديو يعجبكم، وهذا الفيديو ديالنا الاول على القناة، نتمنى تشجعونا بزاف بزاف. اشتركوا في القناة، مزال جايين فيديوهات ناضيين غيعجبوكم، ورمضان مبارك.